ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم وحلقه جديده من برنامج اسرار وفوائد، والنهارده هنتكلم فيها عن ارتفاع ضغط الدم. احنا هنشرح النهارده 14 غذاء انت ممكن تستخدمهم في تخفيض ضغط الدم المرتفع. لو انت عندك ارتفاع في ضغط الدم انت عرضه للضغط العالي بتاع الدم ده. يا جماعه بيعمل مشاكل. اول حاجه اللي هو بيقلل ضرر الدم اللي رايح الاعضاء، الكلى، القضيب، الدماغ، القلب، كله بيعاني، كله بيعاني جدا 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 بسبب قله التغذيه. فبالتالي مع الوقت الاعضاء دي بتضعف. يبقى ده رقم واحد، ضغط الدم المرتفع بيضعف اعضاء الجسم كلها بسبب قله التغذيه. رقم اتنين، ضغط الدم المرتفع بيفسخ الشرايين، فبيخلي الشريان اما يتفسخ الجسم يرد اللي هو يلحم التفسخ ده باللي هو ينتج كمية كبيرة من الكوليسترول اللي بيكون الكبد بينتجه يوديه للشرايين، اللي احنا بنسميه الكوليسترول منخفض الكثافة، اللي هو مش حلو عشان يجبر الشريان. فضغط الدم المرتفع هو واحد من الأسباب الرئيسية في ارتفاع نسبة الكوليسترول منخفض الكثافة، اللي هو مش كويس، اللي بيعمل مشاكل في الأوعية الدموية، بيعمل بعد كده تصلب في الشرايين، والشريان اما يتصلب يقل الحجم بتاع الدم اللي ماشي فيه، فبالتالي يقل تغذية الأعضاء اللي هو بيكون الشريان فيها تصلب، فيعمل بعد كده مشاكل للعضو، زي مثلا تصلب الشرايين التاجية بتاعة القلب، تلاقي القلب بقى ضعف، تصلب الشرايين بتاعة الدماغ فتضعف الدماغ وتضعف الأعصاب، تصلب الشرايين بتاعة الكلى فيحصل ارتفاع زيادة في ضغط الدم ويحصل كسور في الكلى، تصلب في الشرايين اللي رايحة للقضيب فيحصل كسور في الدورة الدموية اللي رايحة للقضيب، فيحصل واحد من أسباب الضعف الجنسي المشهورة عندنا جدا في الطب، اللي هو الكسور الشرياني. طيب، فاحنا يلا نجيب معانا ورقة وقلم عشان نشرح بالتفصيل ازاي اللي انا اقدر اتحكم في ارتفاع ضغط الدم باستخدام الأغذية وباستخدام النباتات الطبية. أول حاجة هي التوتات. التوت بقى اللي هو التوت البري، التوت الأبيض، التوت اللي احنا بتاعنا هو والفراولة. التوت والفراولة دول مع بعض كده بناخدهم مع بعض كحاجة واحدة. ما تقوليش الفراولة مش متوفرة طول السنة، الفراولة متوفرة طول السنة، موجودة الفراولة يا جماعة مجمدة في أكياس، يعني هاتها ما فيش مشكلة، ما عندكش قضية خالص. بتتباع زي السبانخ وبتتباع زي الملوخية طول السنة في المجمدة في السوبر ماركت. أنا بسمع حاجات غريبة من الناس، يقول لك إيه يا دكتور أنت بتقول في نظام الكيتو الفراولة، وأنا الفراولة مش موجودة طول السنة. لا، موجودة طول السنة حضرتك، موجودة في السوبر ماركت عادي جدا، زي السبانخ وزي الملوخية برضو موجودة طول السنة، ما عادش زي زمان مواسم. لا، الثلاجات دلوقتي عادت بتخلي لك الحاجة اللي مش في الموسم بتاعها بتكون موجودة. الفراولة والتوت فيهم نسبة عالية من مادة فعالة اسمها أنسوسيانين. الانسوسيانين دي بتخفض ضغط الدم. الانسوسيانين دي اللي بتدي الفراوله اللون الاحمر. دي اللي موجوده فين لو انتوا شطار؟ حلقه ايه ومن اهم واجمل الحلقات اللي عملناها في اسرار الفوائد، حلقه الكركديه. الكركديه الفراوله من الحاجات اللي بتخفض على الاقل خالص 8% من ضغط الدم، فقط بوجود الماده الفعاله الجميله اللي هي الانسوسيانين والبرو انسوسيانين والحاجات الحلوه دي. طيب، تاني حاجه، يبقى اول حاجه التوتات والفراوله، التوت والفراوله وكل انواع التوت عامه. تاني حاجه الموز بيخفض ضغط الدم. مفيش دكتور قلب في اي حته في الدنيا، دكتور قلب واوعيه دمويه اللي هتروح له هيقول لك كل موز كتير. طب قد ايه يا دكتور كل موز كتير؟ يعني قد ايه؟ يعني كتير قد ايه يعني يا دكتور؟ لغايه 10 موزات في اليوم. طب ايه التفسير العلمي بتاع الموضوع ده؟ الموز فيه نسبه عاليه جدا من البوتاسيوم. الثمره المتوسطه بتاعه الموز تقريبا فيه 422 مللي من البوتاسيوم. ثمره الموز المتوسطه 422 مللي من البوتاسيوم. انت جسمك محتاج في اليوم عشان يقوم بالطريقه السليمه في تخفيض ضغط الدم وتمثيل الانسولين وعدم حدوث مشاكل بسبب انخفاض
البوتاسيوم في الدم او حتى مشاكل في الكليتين، لان انخفاض اكلك قله اكلك للبوتاسيوم بيعمل برضه مشاكل في الكلى. بس لو لحد عنده مشاكل في الكلى لازم يبعد عن الاكل الحاجات اللي فيها بوتاسيوم. يعني انت بقى الكلام هنا وزنه على حسب حالتك ايه بالظبط. فانا لو عندي ارتفاع في ضغط الدم بس ما فيش عندي كسور في الكلى ولا ارتفاع في البوتاسيوم في الدم ولا ارتفاع في وظائف الكلى زي الكرياتينين مثلا او ارتفاع البولينه، مناسب ليا ان انا اكل موز كتير. طب قد ايه؟ 10 موزات في اليوم. طب ليه؟ عشان احنا الموزه الواحده بتدينا 422 مللي. طب انا جسمي محتاج قد ايه؟ 4700. يعني انت لو كلت 10 موزات هيديك 4220. هيبقى بقى شويه السلطه الجميله دي هتديك الباقي، وتبقى انت كده ايه، فولت الايه، البوتاسيوم بتاعك في الجسم. واحنا اتفقنا في الحلقه بتاعه المغنيسيوم ان البوتاسيوم بيحتاج المغنيسيوم عشان خاطر يتمثل. المغنيسيوم ده اللي هو دم النبات، اللي هو اليخدور اللي موجود في اللي جوه اليخدور. طب اليخدور ده اللي هو ايه؟ اللي هو العصير الاخضر بتاع النبات زي الشبت، البقدونس، النعناع، الفجل، الجرجير، كل الورقيات الخضراء. وقلنا موجود كمان في اللب اللي هو الابيض اللي هو القرع. مش موضوع حلقتنا النهارده عن المغنيسيوم، ولكن اذا ذكر البوتاسيوم لازم اذكر معاه المغنيسيوم على طول، لان البوتاسيوم والمغنيسيوم بيعكسوا دور الصوديوم والكالسيوم في الجسم، سواء الصوديوم بارتفاع ضغط الدم او الكالسيوم في التكلس بتاع الاوعيه الدمويه وحدوث تصلب الشرايين. طيب الدراسه، الحاجه رقم 3، البنجر منشور عنه دراسه سنه 2015 في 24 نوفمبر في انجلترا. كوب من عصير البنجر يوميا لمده شهر بيخفض ضغط الدم الانقباضي 8 درجات والانبساطي 4 درجات، في حين ان الادويه بتاعه ضغط الدم بتخفض ضغط الدم 9/5. يعني الدواء الواحد في الادويه بتاعه ارتفاع ضغط، الادويه اللي بنستخدمها في ارتفاع ضغط الدم مع المريض اللي عنده ارتفاع او زياده في ضغط الدم، يعني بتنزل في الضغط الانقباضي 9 وفي الانبساطي 5. البنجر بقى عصير كوبايه بنجر في اليوم 250 مللي بتنزل لك 8 و4، يعني قريب جدا من الدواء بتاع الضغط. بس في فرق، اولا مفيش اعراض جانبيه خالص طبعا امن ده بنجر. ثانيا وده الاهم بقى، ده الاهم، ان تخفيض الضغط بتاع البنجر سستند، يعني بيقعد فتره طويله، غير ادويه الضغط. ادويه الضغط وده انا دايما بشوفها عندي يا جماعه في المركز لما بتجي لنا المرضى، تلاقي عين المريض ما خدش دواء الضغط اليوم واحد، يوم تلاقي ضغطه ضرب في العلالي لالي، يعني 180 على 120 وحاجات غريبه. هو ما خدش الحبايه بس النهارده. ده عكس بقى البنجر بيساعد الجسم على الشفاء من ضغط الدم. ودي الدراسه اللي منشور عنه في 24 نوفمبر في انجلترا زي ما احنا قلنا. طيب ايه التفسير العلمي بتاع الموضوع؟ قال لك ان البنجر فيه ماده فعاله اسمها نيتريت. النيتريت دي بتساعد الجسم اللي هو ينتج ماده اسمها ان او. الان او دي بتعمل ايه؟ النيترس اوكسيد دي بقى بتوسع الاوعيه الدمويه فتخفض ضغط الدم. الان او دي مين اللي بينتجها بقى؟ لو انتوا تعرفوا، واحنا كنا قلناها قبل كده، الفياجرا. عشان كده اللي يا جماعه بياخد فياجرا تلاقيه وشه منور وحمار. الفياجرا من الادويه بتاعه الرئه، انها بتزود الاكسجين، ما بتزود الان او، النيترس اوكسيد، الاكسجين، النيتروجين اللي ماسك والاكسجين اللي ماسك في الايه، في النيتروجين. الان او، النيترس اوكسيد موجود في الماده الفعاله اللي موجوده في البنجر دي. انت كانك اما انت بتشرب بنجر كانك من الاخر يعني شربت اكسجين يوسع لك الاوعيه الدمويه، وكمان يغذي لك الاعضاء زي الكلى وزي القضيب وزي القلب وزي الدماغ وزي الرئه. العصير بتاع البنجر موجود في متجر الصحه والغذاء فريز درايد اسمه بيتروت، ممتاز خطير يا جماعه. يعني لو انت ما انتش عارف تعمل عصير بنجر، البودر المجفف بتاع عصير البنجر موجود في متجر الصحه والغذاء، تقدر اللي انت تطلبه مفيش مشكله خالص. طيب رقم 4، الشوكولاته الغامقه. ليها شروط. الشوكولاته تكون نسبه الشوكولاته فيها 70% فاكتر. كل ما تكون اعلى كل ما يكون احسن. يعني هات انا بجيب ال 95 99 كمان. كل ما تكون الشوكولاته نسبه الشوكولاته اعلى فيها كل ما تكون الشوكولاته اكثر صحيه. الشوكولاته منشور عنها دراسات طبعا عشان وجود المغنيسيوم فيها طبعا. ان الشوكولاته منشور عنها دراسات كتير اللي هي بتخفض ضغط الدم. والدراسه دي منشوره في 28 يونيو 2010 في امريكا، بتتكلم ان 30 جرام من الشوكولاته في اليوم
الأوقية دي يعني تقريبا يعني حاجة كده قريبة من 30 جرام، اللي هي معلقة كبيرة يعني يا جماعة، معلقة كبيرة من الشوكولاتة الدارك كل يوم بتقدر اللي هي تخفض لك ضغط الدم للمعدلات الطبيعية بتاعته. طيب الغذاء رقم 5 الكيوي. الكيوي يا جماعة من الأغذية اللي فيها نسبة عالية من فيتامين سي. فاكرين احنا كنا بنتكلم عن فيتامين سي بيعمل ايه في الحلقات اللي كنا بنقول عليها في هشاشة العظام والتكلس، اللي هو بياخد الكالسيوم من الشرايين، اللي هو الحاجة الوحشة، اللي هو التكلس، اللي هو التصلب بمعنى أصح يعني. ما هو تصلب الشرايين ده تكلس في الشرايين. الشريان يا جماعة في طبيعته بينقبض وينبسط، ينقبض وينبسط. اما بيحصل فيه الكالسيوم بيترسب فيه، انت عارف عامل شبه ايه؟ شبه الجبس. فبيقفل الحركة الانقباضية والانقباضية والانبساطية دي، فبيحصل حاجة اسمها تكلس الشرايين، تجبس، جبس الشرايين، اللي هي احنا بنسميها في الطب تصلب الشرايين. تصلب الشرايين الكيوي والبرتقان وكل الحاجات اللي فيها فيتامين سي بيشيل الكالسيوم من الشرايين الوحش ده ويوديه عند العظم، يخليه يروح عند العظم يبني بيه عظمه، يعني ياكل بيه كالسيوم وحش في الشريان ويوجهه ناحيه الايه؟ العظمه. الدراسه اللي اتنشرت في عن الكيوي في 8 ديسمبر 2014 في النرويج، ان الكيوي مع الوقت بيخفض ضغط الدم وبيريح الشرايين طبعا من التكلس اللي فيها، وبيخليه الشريان اكثر مرونه، فبالتالي الدم يوصل للاعضاء والاعضاء تتغذى وتدعي لك. الغذاء رقم 6 البطيخ. ده اتنشر عنه دراسه في يونيو 2012 في امريكا. دراسه بقى بتقول لك ايه يا سيدي؟ اللي احنا في البطيخ فيه حمض امين اسمه ستريلين. فاكرين في الحلقه بتاعه البطيخ انا شرحت الحمض الامين ده موجود فين؟ موجود اكتر في الحته البيضاء بتاعه البطيخ. وقلت لك ان ما انت تيجي تاكل البطيخ ما تاكلش البطيخ كده بس، لا، تاكله كمان بالحته البيضاء، تقرقشها وما ترميهاش للبط. دي مهمه لانها السترولين برضو من الحاجات اللي بيزود الان او اللي احنا كنا بنتكلم عليه في البنجر اللي قلنا بتاع الفياجرا. يبقى ده تاني حاجه بتزود لك الان او اللي بيوسع الشرايين وبيزود الاكسجين وبيزود الغذاء بتاع الايه؟ الاعضاء. قال لك ان الناس اللي بيتغذوا على البطيخ يوميا بانتظام من الحاجات اللي بتمنع تصلب الشرايين بنسبه 50% للناس دول، وبتقلل السمنه وبتقلل خطر الدهون بنسبه 30%. طيب الغذاء رقم 7 هو الشوفان. ده اتنشرت عنه دراسه في مايو 2015 في انجلترا. الشوفان قال لك بيعمل ايه بقى؟ فاكرين الحلقه بتاعت تصلب الشرايين انا شرحت حاجه ظريفه جدا، قلت لك اللي احنا في عندنا الشريان ده ليه تشريح، الشريان اللي هو المتصلب ليه تشريح. تشريحه ايه بقى؟ كالسيوم، دهون، صديد. كالسيوم، دهون، صديد، الياف. هجيبهم لك واحده واحده. الكالسيوم احنا شرحنا الكي والكلام ده، وفيتامين سي يشيل الكلام ده. الدهون ده بقى اللي انا بقول لك عليه الشوفان بقى. الشوفان اتنشرت عنه دراسه في 2015 ان في ماده فعاله والالياف بتاعته. دراسه معموله في انجلترا. وليه معموله في انجلترا يا جماعه؟ الشوفان من الاغذيه البارده، يعني اللي بيطلع في البروده، بتلاقيه في اوكرانيا، بتلاقيه في روسيا، انجلترا، بيطلع في الحتت دي. ما تلاقيش الشوفان ده منشور عندنا كحبوب في مصر قوي، لان ما بتزرعش عندنا قد كده، ما نعرفش في ثقافتنا زي القمح. الشوفان في ماده فعاله اسمها بيتا جلايكان. بتعمل ايه بقى ماده البيتا جلايكان دي والالياف اللي فيه؟ اولا بيقللوا الكوليسترول، ثانيا بيرفعوا المناعه ضد الصديد الوحش والبكتيريا الوحشه اللي بتستخبى في الشريان وتعمل فيه التهاب مزمن، فتعمل فيه تصلب الشريان وتعمل مع الوقت تكلس في الشريان وتعمل ارتفاع في ايه؟ في ضغط الدم. الاكل رقم 8 المفيد لمريض الضغط الورقيات الخضراء. بص، زيها زي البنجر وزيها زي برضو البطيخ، كلها بتزود من انتاج الايه؟ النيترس اوكسيد ده. طب الورقيات الخضراء زي ايه؟ السبانخ، الخس، الكرنب، الشبت، البقدونس، النعناع، الفجل، الجرجير. كل ورقيات خضراء كتير يا حبيبي اللي هتحتاجه عشان المغنيسيوم. الدراسة رقم 9 أو النبات رقم 9 توم. في يناير 2011 اتنشر عنه دراسة قال لك اللي التوم فيه مادة فعالة اسمها اللايسين. بتعمل ايه اللايسين دي بقى؟ بتعمل حاجة مهمة جدا، بتشيل التليفات الوحشة اللي موجودة في الشرايين. احنا قلنا تاني تصلب الشريان المتصلب فيه ايه؟ واحدة واحدة. كالسيوم قلنا هنشيله فيتامين سي خلاص بالكيوي والبرتقال والليمون والجوافة طبعا. الياف، الالياف اللي هي التوم بقى. التوم يشيل لك الالياف اللي هي التليفات، اللي الخيوط اللي بتمنع ان الشريان يحصل فيه انقباض وانبساط. يبقى احنا قلنا كالسيوم، خيوط، دهون شلناها بالايه؟ بالاغذيه الصحيه زي الشوفان مثلا، يشيل لك الدهون الوحشه دي. فانت التصلب بتاع الشرايين لو انت مشيت على الاكل بطريقه سليمه تخلص منه خالص.
وتشيل كل حاجه وتقدر ترفع كمان المناعه، لان الثوم من الحاجات برضه اللي بترفع المناعه وتروح تقتل البكتيريا الضاره. وده التكوين الرابع في تصلب الشرايين اللي هو الصديد. صديد، كالسيوم، دهون، الياف. طيب الاكل رقم 10، الاكل المتخمر. في 21 يوليو 2014 اتنشرت دراسه في امريكا، الدراسه دي برعايه جمعيه القلب الامريكيه، ان الزبادي وخل التفاح، اللي هو طبعا مش اي خل تفاح يا جماعه، خل التفاح اللي هو بيكون بالعقاره بتاعته، اللي هو المذر الاكبر، بالبكتيريا بتاعته اللي عاملاه يعني، بكتيريا الخل. الزبادي وخل التفاح من الاغذيه المهمه جدا للمريض اللي عنده ضغط، لان البكتيريا الحميده دي بتساعد في علاج ارتفاع ضغط الدم. احنا عندنا في مصر في اكله غير الاثنين دول، او اكلتين هقولهم لك غير الزبادي وخل التفاح، اللي هم حاول تعمل ترشي من غير ملح. او انت ليك، هقول لك انا موضوع الملح ده هنظبطه ازاي، لان لينا نسبه كده فيه عشان ضغطنا ما يعلاش برضه. حاول تعمل ترشي دلع من غير ملح يعني، وفي نفس الوقت برضه حاول تاكل الفسيخ، ده اكل برضه متخمر من غير ملح. الاكل رقم 11 طبعا العدس. العدس في 2014 في كندا اتنشر عنه دراسه ان هو فعال جدا برضه في تخفيض ضغط الدم المرتفع. العكس يا جماعه من الحاجات اللي بتقلل كوليسترول الدم جدا يعني، ومن الحاجات المغذيه جدا جدا جدا، من الاكلات البروتينيه الخطيره للجسم يعني. الغذاء رقم 12، الرمان. في سبتمبر 2012 في انجلترا اتنشرت دراسه ان كل يوم كوب من عصير الرمان لمده 28 يوم يخفض ضغط الدم. حلو، يبقى انت كده عندك عصير رمان منشور عنه دراسه في تخفيض ضغط الدم. مين تاني؟ عصير البنجر منشور عنه دراسه في تخفيض ضغط الدم. يبقى انت زي الشاطر كده تنزل تشتري جويس ميكر، تنزل تشتري اللي هي المكنه اللي بتعمل العصير دي. لو انت عندك ارتفاع في ضغط الدم، الاساس اللي انت هتحتاج الفواكه والخضروات النافعه دي، لان وجود البوتاسيوم ووجود النيتريت في الفواكه دي بتخفض ضغط الدم الايه المرتفع. كمان الرمان احمر، واحنا قلنا اي حاجه حمراء زي الفراوله زي الكركديه فيها الانسوسيانينز اللي برضه بتخفض ضغط الدم. فوائد خطيره خطيره. لو مشيت على الاكل ده بما يرضي الله، وتقلل السكريات وتقلل القمح بما يرضي الله، كل المشاكل بتاعت صحتك تتحل. ما انتش هتحتاج اللي انت مش محتاج ادويه قوي. كل اللي انت هتحتاجه اللي انت تعالج الغذاء بتاعك بطريقه سليمه، واللي انت تعالج نفسك بالغذاء بطريقه سليمه، وتتعلم الغذاء صح. الحاجه رقم 13 او العنصر رقم 13 هو القرفه. اكتوبر 2013 في كندا اتنشر عنه دراسه اللي هو بيخفض ضغط الدم والسكر في علاج مقاومه الانسولين، واحنا اتكلمنا عن موضوع القرفه في علاج مقاومه الانسولين بالتفصيل قبل كده في الحلقه بتاعت القرفه. طيب الغذاء رقم 14 هو الفستق. الفستق اتنشر عنه دراسه في يوليو 2012 في امريكا، قال لك ايه؟ ان الفستق بيوطي ضغط الدم العصبي. يعني انت لو عندك عصبيه، حد نرفزك قول له انزل اشتري لي بقى فستق صالحني بقى ويا سلام لو جاب لك شوكولاته بالفستق بقى، يبقى كده بص يبقى ظبطك يعني ظبط لك ضغط الدم من ناحيتين يعني. طيب انا لو عندي ارتفاع في ضغط الدم، ايه الاغذيه اللي انا لازم ابعد عنها؟ اول حاجه الملح. ليك في الملح الدراسات بتقول لك بالظبط 4 جرام و4 من 10، 4 جرام ونص من الاخر يعني، معلقه صغيره. ده الحد الاقصى ليك في الملح يوميا اللي ما يعملكش مشاكل. حاولوا يا جماعه ما تعدوش النسبه دي في الملح، دي كويسه جدا. معلقه صغيره من الملح طول اليوم مش وحشه، وما تكترش عن كده، لان ارتفاع الملح في دمك ممكن برضه بيرفع معاه الانسولين، بيخلي الحبس بتاع الميه كمان زياده، بيرفع ضغط الدم. دي حاجه مش حلوه اللي انت تاكل ملح كتير. الملح بيكون موجود في الاكلات هيدن، مخفي، انت ما تعرفش عنه حاجه، زي الصوديوم بايكربونات اللي في بعض الاحيان بيكون موجود فين؟ موجود في كمان في اللي هي المياه الغازيه اللي هي ما فيش فيها سكر. انت ممكن بتجيبها دايت بس هي برضو فيها الصوديوم، تخلي بالك من الموضوع ده. او مياه غازيه عامه، ده اصلا ما تشربهاش عشان وجود السكر عامه فيها، اذا كانت عاديه مش اللي هي من غير سكر. تاني حاجه هي الكافيين. القهوه ما بتعملش ارتفاع في ضغط الدم، القهوه بترفع ضغط الدم بس وقتي يعني 3 ساعات مثلا. فالفتره اللي انت بتشرب فيها القهوه دي صحيه جدا، مفيش مشكله خالص. بس انت لو ضغطك عالي في الفتره اللي انت ضغطك عالي فيها ورحت قسته لقيته عالي، تجنب القهوه لغايه بس ما تنزل ضغطك للمعدل الطبيعي. ومفيش مشكله، ممكن تشرب قهوه عادي ما عندكش مشاكل. فانت تجنب بس القهوه في الارتفاع الوقتي بتاع ضغط الدم. يا رب تكون حلقه النهارده من اسرار وفوائد تكون عجبتكم، ويكون المعلومات فيها تكون دسمه.
وتكونوا كتبتوا ورايا. لو عجبك الفيديو اعمل لايك للفيديو، واعمل طبعا سبسكرايب للقناه واشتراك في القناه، وما تنساش ان انت تفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في عالم النباتات الطبيه والتغذيه العلاجيه بطريقه سليمه وصحيه. وشير الفيديو لاصدقائك على الواتساب وعلى الفيسبوك. اشوفك على خير، شكرا والى اللقاء. ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير.